20 20 20 20 20 مليون بداك الشيء بلا الفتاوت اللي مشاو. دوك الفتاوت راه الاستاذ زهراش راه دعاهم، ها هما الشكايات عندي. الاستاذ الصوفي هو ما استاذ ما الطبع، راه انت شي انت ما استاذ ما انت ملاوي. يعني الملاوي هي شوك الصب، هو شوك الصبار. عندك انت اصلا سولك واحد السؤال، سمعوني مزيان المغاربة، قول لي هادشي بصح ولا ماشي بصح؟ الاستاذ الملاوي، الاستاذ الصوفي، عندك واحد الدار كنتي كاريها ياك، ما بغاوش يخرجوا لك الكراي وانت تحرقها، مشيتي جبتي بلطجيه وانتم وانت تحرق الدار ياك، وقلتي للكراي ما عندي باش نصايبها، وانت تخرجهم، حرقتي الدار. وهذا جرم. راه كاينين دول اللي كتحكم عليك بالمؤبد، كاين دول كتحكم بالاعدام الا حرقتي مسكن الغير. هذوك الناس ساكنين، يعني ليس مسكنك، هذاك مسكن في عهدتهم. انا كنسولك واش هذا الشيء بصح ولا ماشي بصح؟ صوفي انت رجل القانون، الناس كاينين عندك، حرقتي لهم الدار، حرقتي لهم الدار، هادشي بصح ولا ماشي بصح؟ نزيدك واحد الحاجة، تقدر تقول لنا واحد جريمة اغتصاب في العروبية، واش انت اغتصبتي شي وحده؟ صوفي انت فايت لك مغتصب شي وحده؟ فايت لك مغتصب شي وحده ولا لا؟ نيت نسول، عرفتي اش كنسول دابايا؟ حيت انا في نيويورك عندي البرد، قلت يكمل البرد شوية، لعب ليا على راسي وجمد ليا الافكار، ما بقيتش كنفكر، حيت انا دابا الافكار عندي مجمده متجمده، ديك اللعيبة ديال متجمده الافكار. انت واش حارق الدار؟ اه ولا لا؟ مغتصب شي وحده في العروبية؟ اه ولا لا؟ حيت غتجاوب انت قبل ما نجاوبك انا، وانا راه بالدليل عقل. دابا انا غير سولتك انت واش مغتصب شي دريه في العروبية؟ واش حارق الدار؟ وهي السؤال الله اعلم، انا تنسول. وما السؤال؟ السؤال حرام.